كله بيقولوا النظام الصحي مكلف. طيب أنا جربت من كم يوم، اشتريت كعكة العسل. أنا الشهر الماضي عملت تجربة معينة، مارست رياضة زيادة، ولكن تنازلت شوي بالنظام الغذائي، سمحت لنفسي شوي، زدت حوالي 5 كيلو. تخيلوا. ودائما أقول الرياضة 15% وما بتكفي لحالها، أصلا هي بتشجع وبتزيد هرمون النمو وبتخضع الترهلات وبتعطيك سعادة، بس مو هي سبب نزول الوزن. طيب حاليا كيكة العسل كانت تقريبا ثمنها حوالي بين 30 وال50 درهم. تمام. أنا اليوم راح أفرجيكم شو اشتريت ب50 درهم وكيف راح يفيدني وينظم جسمي كله. نفس كيكة العسل اللي هي بتخلص ممكن بيوم، ولكن بتخرب جسمنا تمام. هذا عبارة عن أعشاب خضراء، سلطة جاهزة مغسولة وما شاء الله عنها. هاي بتكفي يعني يوم كامل، بتغذي البروبيوتيك، بتزيد جهاز المناعة، بتصلح جسمنا كله. نيجي على الشيء الثاني، نبات الكيل، ولا تكلمنا عنه أو الكيلي، كمان فوائد لا تعد ولا تحصى. كله بتكلم ب8 درهمين و3 دراهم بس، يعني كل هالمجموعة هاي ب50 درهم ثمن كيكة العسل. البروكلي، وكلكم تعرفوا ثمن البروكلي، راح بجيب كمان شو اشتريت وقولوا لي النظام الصحي مش مفيد. البازيلا اللي بتعمل مع السلطة، عرفت شلون؟ أو بتنطبخ شو ما كان. بعد ما خلصنا. بامية، كم هي مفيدة خاصة للي معه سكري. طبعا هاي الوجبة بتكفي 3 أيام أو 4 أيام، يعني كل يوم 15 درهم. وبعد ما خلصنا على فكرة، في عندنا الكوسة بعد ما خلصنا. في الفاصوليا يا جماعة، خلصنا؟ لا ما خلصنا. شاي أخضر مع نعناع، هو عبارة عن كنز. زبادي يوناني، هي عبارة عن كنز أيضا. وعصير البرتقال، طبعا هي يفضل تعصروها ببيتكم، لكن أنا مثلا مكسر عصرته. فلاحظوا لو بدي أحطه هون، لاحظوا عصير برتقال، زبادي يونان ما شفتوها، شاي، فاصوليا، كوسة، بامية، بازيلا، كيلي، خضار مشكلة، كلها ثمنها 50 درهم، بما يساوي كيكة العسل. كيكة العسل بتخلصها بيوم، بتخرب جسمك، ترفع نظام الانسولين. طبعا لا اتكلم عن كيكة العسل، اي نظام من هاي الانظمة هاي تبع المعجنات والاشياء هاي الكربوهيدرات. بالمقابل نظام الحياة الصحي بكفيني هذا 3 ايام، يعني كل يوم عندي 15 درهم. وحدا بيطلع بيقول لي يا اخي النظام الصحي مكلف. لا، انتم تبحثوا عن اللذة، خلينا نكون صريحين، تبحث عن الطيب. لما نقول لكم والله انت طالما بتبحث عن صحتك اشرب عصير الخضار، لانه جدا مهم للمعده وبيصلح جسمك وبيخلصك من الامراض المناعيه وبيخلص كل الاشياء اللي بتخطر ببالك. وبعد يعني خلي فواكهك بس باليوم مثلا لا تتعدى نصف تفاحه، كميه قليله. واذا صحيح تبحث عن الفائده بالخضار والرقيق اكثر من الفواكه. الفواكه فيها مشكله سكر الفركتوز اللي بتخلص من الكبد وبيساوي الكبد الدهني غير الكحولي. حدا بقول لك الفواكه مفيده، يا اخي طالما تبحث عن الفائده انا بعطيك قاعد المفيد، انا بعطيك المفيد. وبعض الناس راح يطلع يقول لي يا اخي ما بتعطينا معلومات ببلاش. هاي الحلقه تحديدا لحالها لخصت كل النظام الصحي، كل النظام الصحي، بعد عن المعجنات وبعد عن الاغذيه الجاهزه وبعد عن السكريات والكربوهيدرات، وكل خضار ورقيه قد ما قدرت، وكل دهون صحيه، وصحتك كلها بتتحسن. بدك تفوت تفاصيل اكثر، بدك معلومات اكثر، بدك تفصيل ليش مع بعض المكملات كذا. ثمنها 5 دولار او 20 ريال، اتوقع يعني مبلغ بسيط جدا. ثمن فنجان قهوه فقط. بتلاقي الرابط هون لو سمحتوا، اضغطوا على الرابط بتلاقوا السلاسل كلها موجوده. اي سلسله ان كان كبد دهنيه او التخلص من الكرش او النقرس او زياده الهرمون التستوستيرون او تحسين البشره او زياده هرمون النمو او مثلا الشفاء السهل، الاشياء كثيره، كيف تتخلص وتوصل للوزن المثالي، كيف انه الاخطاء اللي بتمنع نزول الوزن، كل هالاشياء هاي موجوده بثمنها فقط 5 دولار 20 ريال. اما اذا حدنا بيجي بيقول والله انت بعض الناس تاجر، لا يا جماعه، هاي معلومات عم بعطيك اياها وبختصرها وبعطيك اياها مفيده وتظلها معك مدى الحياه. يعني اي تطور بصير على نفس المعلومه هي معك ما بتروح، كانك مشتري انت كتاب معين ودائما، والكويس بالكتاب بيعمل تحديث ابديت دائما. فانا اي اضافه راح اعطيكم الوجبات المسموح والممنوع، وكل اسبوع تقريبا كل اسبوعين راح انزل عليه شيء جديد واقول لكم والله نزل عندكم كذا. يعني اليوم مثلا راح انزل الكبده الدهنيه، بعض العصائر والمشروبات اللي بتفيد خلصنا من الكوليسترول والدهون والشحوم الثلاثيه، الاستيرود راح ينزل لعندهم تلقائيا. لذلك هاي السلاسل ادخلوا على الرابط هون بتلاقوا 6 أو 7 سلاسل، اختاروا السلسله اللي بدكم اياها ب5 دولارات، ومعكم 14 يوم للتلجيع. حياك الله، والله يوفق الجميع. الصحه بتستاهل، افضل استثمارك هو استثمارك بصحتك.